الممرضين وتقنية الصحة بالصيغة ديالها الحالية خاضت ما يزيد عن 36 يوم إضراب، يعني واحد عدد هائل من أيام الإضراب دون تكلم عن حجم المسيرات والوقفات والاشكال النضاليه ديال الشارع اللي كتختلف على حساب البيانات الوطنيه ديال الحركه. يعني عدد لا يعد ولا يحصى من الوقفات والمسيرات والاعتصامات اللي خاضتها الحركه. اي مستقبل اي مواطن مغربي غتقول له هاد الاشكال النضاليه كامله غادي يتسنى بان الوزاره غتكون جلسات معنا. مع الاسف لا، عمر وزير الصحه ما استقبلنا. اتصلنا به عده مرات، وجهنا لنا طلبات لقاء عديده للسيد الوزير ووزاره الصحه. لحد الان كتبقى الابواب مصادفه وجه الممرض المغربي. حركه الممرضين وتقنيه الصحه كتنظم اليوم ندوه وطنيه تزامنا مع اليوم العالمي للممرض 12 ماي. هذا اليوم هذا ارتئينا اننا ننظموا ندوه وطنيه باش نوروا الراي العام، لان مع الاسف كثروا علينا الخرجات الاعلاميه ديال السيد الوزير واللي مع الاسف كتروج لبعض المغالطات. يعني كنا مجبرين اننا نخرجوا الراي العام ونوروه ونعطيو بعض المعطيات. حاليا الممرض المغربي خارج في الشارع، يعني في مسيرات، في اعتصامات، في وقفات جهويه وامام الولايات. الممرض المغربي قام بما يزيد عن 36 يوم ديال الاضراب. هذا الشيء كامل الوزاره كتواجهه بتعنت تام، يعني بعدم الاصغاء. لحد الان حطينا عده طلبات لقاء للسيد الوزير عمره ما استقبلنا. كنتسالوا علاش الممرض المغربي كيشوفوا السيد الوزير بهذه الطريقه هذه. اذا حاليا الممرض المغربي عنده مطالب اللي هي بسيطه، اغلبها لا تتطلب يعني اثر مالي. اول حاجه كنهضروا على هيئه وطنيه للممرضين وتقنيه الصحه. هذه الهيئه اللي غادي تاثر العمل في اطار يعني التمريض، لاننا كممرضين بدينا كنلاحظوا انه كاينه واحد الفوضى عارمه كيعرفها ميدان التمريض. الناس اللي ما استافدوش من التكوين اللازم كيزاولوا المهام ديالهم في الصحه ديال المواطن. صحه المواطن اللي كنعتبروها حنا كممرضين مساله غاليه. يعني الوزاره كنطالبوها بانها تخرج هيئه وطنيه للممرضين وتقنيه الصحه. كنطالبوها كذلك انها تخرجنا مصنف الكفاءات والمهن. هذا المصنف هذا هو مثابه قانون كيشرح الممرض وكيأطرو كيعرف فين كتبدا المسؤوليه ديالو فين كتنتهي. يعني هذا مصنف الكفاءات والمهن كيحيلنا اننا نهضروا على المتابعات القضائيه اللي اصبحت يعني كثيره في حق الممرض. الممرض المغربي كيقوم بالمهام ديالو كيلقى راسو يعني كي تساءل قضائيا على المهام ديالو اللي كيعتبر القضاء انه تعداها في ظل خصاص وانعدام قانون كينظم هذه المهنه هذه. اذا من هاد المطلبين الاساسيين كنمر للمطلب ديال ادماج الممرضين العاطلين، لان لا اخفيكم سرا المواطن المغربي كيشوف بعينيه بان يعني الممرضين اللي كيزاولوا حاليا في الميدان قليلين جدا جدا جدا. واحد الخصاص مهول في الموارد البشريه وعلى راسها جسم التمريضي. وعلما انه الممرضين كنعرفوا 9000 ممرض حاليا هم في حاله بطاله. يعني الوزاره كنطالبوها انها تشغل هاد الناس هادو. عندك ممرضين اللي انت كونتيهم كوزاره، اذا ما كيبقى الا انك تشغليهم باش نمتصوا هذا الخصاص اللي كاين في قطاع وزاره الصحه. كذلك كنهضروا على بريم دو ريسك كيف شتي خلينا حنا الاخرى، لان هذه الفوضى وهذه الضبابيه اللي كنعيشوا فيها كممرضين كتخلينا نهضروا على حقوقنا المباشره كنقطه اخيره. يعني بريم دو ريسك تعويض على الاخطار. الممرض المغربي كيتقاضى واحد التعويض على الاخطار اللي هو مجحف حقه. اذا كنا كنهضروا على فالخطر هو واحد عند جميع الفئات. اذا كنسالوا حنا كممرضين علاش الوزاره كتصرف تعويضات على الاخطار اللي هي مختلفه من فئه الى اخرى، وخصوصا ان الممرض المغربي كيقدم اكثر من 80% من الخدمات الصحيه. هو دائما اللي في الواجهه مع الاخطار، هو اللي في الواجهه في المستشفيات. اذا كنا حنا كممرضين يعني من الطبيعي اننا نسالوا علاش الوزاره كتصرف تعويضات مختلفه من فئه الى اخرى.